السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنكمل حل التدريبات. أصل الكلمة بالمعنى المناسب. الوارفة. الوارفة أخذناها سابقا أنها الممتدة، وتأتي أيضا هنا الشديدة الخضرة. الركن، نعرف أن الركن هو الزاوية، فيخبروننا في كرة القدم أنها ضربة ركنية، أي من الزاوية، أي هي مكان ثابت. استخرج من المقطع الأول في الدرس أضداد الكلمات الآتية. انخفضت. انخفضت. ما هو ضد كلمة انخفضت؟ عكس الانخفاض هو الارتفاع، إذن انخفضت ارتفعت. دخل. ما هو عكس كلمة دخل؟ دخل عكسها خرج. الضيقة. ما هو عكس كلمة الضيقة؟ ضيقة عكسها واسعة. نكتب الواسعة لأن هنا ألف ولام، فالضد أيضا ألف ولام. الواسعة. إذا انخفضت ارتفعت، دخل خرج، الضيقة الواسعة. توقفت. أقرأ الفقرة الآتية ثم أطرح عليها سؤالا شفويا يبدأ بلماذا. توقفت أرنوبة عن التصفيق ودخلت إلى بيتها قائلة: سأكمل فرحتكم وأصنع لكم كعكة شهية. إذا سنقوم بسؤال في استخدام لماذا وتشكيل سؤال، وهنا إشارة استفهام. السؤال سنقوم باستخراجه من هذا المقطع، وستكون الإجابة أيضا في هذا المقطع. سنقوم باستخراج السؤال. إذن توقفت أرنوبة عن التصفيق ودخلت إلى بيتها قائلة: سأكمل فرحتكم وأصنع لكم كعكة شهية. إذن ما هو السؤال الذي يمكن أن أستخرجه من هذا المقطع؟ لماذا دخلت أرنوبة إلى بيتها؟ لماذا دخلت أرنوبة إلى بيتها؟ إذن دخلت أرنوبة إلى بيتها لإعداد كعكة شهية. إذن السؤال: لماذا دخلت أرنوبة إلى بيتها؟ دخلت أرنوبة إلى بيتها لإعداد كعكة شهية. أداة الاستفهام هي لماذا، وهذه هي إشارة الاستفهام. أرجو أن تكونوا قد استفدتم يا أحبائي، وأرجو كتابة حل التدريبات على الخاص وأرسالها على المجموعة.